السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة. كنبغي نشكركم على الدعم ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم، شكرا لكم بزاف اخوتي. اليوم غادي نمشيو واحد البلاصة جديدة، بلا شك عرفتوها من العنوان. البلاصة هي اكبر واجمل مغارة في افريقيا الشمالية، مغارة وين تيمدوين، تقع بجماعة إضمين بمنطقة إيدوتنان، خارجة على أكادير بحوالي 70 كيلومتر. حنا دابا وصلنا، ولكن وصلنا لل parking، مازال ما وصلنا للمغاره. اذا بعد ما كتوصلوا لل parking كتستاسيونيو وديروا بحساب واحد 15 دقيقة ديال الطريق غتمشوها على رجليكم، لان الترونسبورات الكبار والكيران ما كيطلعوش هنايا. بالنسبة للطوموبيلات كيطلعوا، ولكن كيبقى المنظر زوين الى كنتي كتمشى هكا، الواحد يتمشى ويتمنظر بداك المنظر الزوين. الصراحة كيكون احسن. حنا دابا بدينا كنتمشاو. هاد الطواله المشار ليها هي اللي غادي نتمشاوها على رجلينا، كما قلت لكم 15 دقيقة ديال الطريق. من بعد غادي نكونوا على ارتفاع 1250 متر. ايوا يلاه معايا باش تكتشفوا مغارة وين تيمدوين. لا مقطوع علينا، انوي مقطوع علينا. لكن شوف البارد الحال، حنا جينا عارفين وقت الصيديه. وهي سنة ضيعت. حنا باقي غاديين في الطريق دابا، مازال ما وصلنا. المهم قريب نوصلوا. صراحة عييت والله الا عييت، ولكن شوية ديال ال sport ماشي مشكل. يعني غادي نوصلوا للبلاصه، غادي نساو هاد العيا. دابا مع كاينه ديك الطلعة فاش غنرجعوا غتكون ساهله، نهبطوا مع التهويده دغيا غادي نهبطوا. هذا راه كيعمر بالماء، والماء باش كيعمر هو راه كيجي من المغاره، كيعوموا فيه الناس. المغارة الطريق ديالها من هنايا، غنطلعوا في هاد الطريجات هادو باش نمشيو للمغاره. هاد الماء اللي كتشوفوا راه كيجي من الداخل ديال المغاره. بالنسبة لمغاره وينتي مدوين المعنى ديالها هي مغارة البحيرات. دابا غادي نمشيو ونشوفوا السيدة راه وجدات لينا الفطور حيت مازال ما فطرنا، غنفطروا عاد نمشيو نكتشفوا الداخل ديال المغارة. بارك الله عليك. يعطيك الخير. هذه هي الدخلة ديال المغارة. فوق هذا الحديد اللي كنتمشاو فيه راه لتحت كاين الماء، كتمو غاديين فوق هذا الحديد حتى كتوصلوا لداخل ديال المغارة. بالنسبة للمغاره فيها 19 كيلومتر. هاد الباب اللي كتشوفوه هنايا راه سدوا به المغارة باش الناس ما باقيش يدخلوا لداخل، لانه وقعوا فيها شي مشاكل. داكشي علاش بالنسبة للناس اللي غادي يبغيو يدخلوا ضروري كيجيبوا معاهم واحد الرخصة، كيجيو معاهم الناس اللي مسؤولين وكيفهموا في هاد الشيء وكيدخلوا معاهم لداخل. بعد ما غادي نتغداو غنكونوا سالينا الجولة ديالنا في مغارة وينتي مدوين. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، واللي ما اشتركش في القناة اشترك باش يوصلوا الجديد اللي كنحط. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تكتبوها ليا في les commentaires. السلام عليكم.